الغيث يا ربي الغيث. امطار خاوتي، ساعدوا رواحكم في الطريق على قد ما تقدروا، في التأني سلامة والعجلة ندامة. انسان دائما خاوتي يساعد روحه على قد ما يقدر. انا راني خارج من الجزائر العاصمة، ربي قدرنا ان شاء الله ونجيب لكم الجديد ويحفظنا رب العالمين. خاوتنا مستعملين الطريق، راني داير لك الاشارة يا خويا. هذه الدخلة تاع تيزي وزو بومرداس. مطر كبير، الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. خيرات ربي يسر.